في هذا الفيديو سوف نناقش النظرية النسبية لأينشتاين، كيف استطاع الوصول إليها وكيف أثرت في العالم. في عام 1895 تخيل صبي يبلغ من العمر 16 عاما نفسه وهو يطارد شعاعا من الضوء. هذا الفكر غير العالم إلى الأبد. هذا الصبي هو العالم ألبرت أينشتاين. ترى ما هو هذا الفكر حقا؟ وكيف يمكن لفكرة واحدة أن تغير العالم بهذه الطريقة؟ قبل الحديث عن النظرية النسبية لأينشتاين لابد لنا أن احنا نتعرض للسير إسحاق نيوتن، عالم الفيزياء الكلاسيكية. في عام 1687 نشر نيوتن كتابه المبادئ الرياضية للفلسفة الطبيعية، ووصف في الكتاب قوانينه الثلاث للحركة وقانون الجاذبية، ويعتبر كتابه من أهم الكتابات في تاريخ البشرية. بعد أن شاهد نيوتن سقوط التفاحة سأل نفسه سؤالا: إذا سقطت التفاحة فهل يسقط القمر أيضا؟ قادته هذه الأسئلة إلى اكتشاف قانون الجاذبية. وفقا لقانون الجاذبية الذي وضعه، إن كل جسم في الكون يؤثر قوة جذب خاصة به على جسم آخر، وهذه القوة هي السبب في بقائنا عالقين على الأرض. لماذا يدور القمر حول الأرض؟ ولماذا تدور الكواكب حول الشمس؟ لكن هذا لم يجيب على جميع أسئلة نيوتن بطبيعة الحال، مثل لماذا تنجذب الأشياء لبعضها البعض؟ وما مصدر الجاذبية؟ ولماذا يهتز مطار عطارد؟ وبقي كل هذا لغزا حتى عصر ألبرت أينشتاين. في عام 1915 نشر أينشتاين نظريته في النسبية العامة أو نظريته في الجاذبية، وشرح أينشتاين الجاذبية ومصدرها، وأجاب على جميع الأسئلة التي عجز عنها نيوتن مثل مبادرة عطارد. دعونا نعود خطوة إلى الوراء إلى عام 1905 لندرك حقا أين تنبض الحياة بهذه القطعة المختلفة من اللغز. في هذا العام نشر أينشتاين نظريته هو يتعامل مع سرعة الضوء وحركة الأجسام. كان الأمر جيدا مع الأجسام غير المتسارعة، لكن النظرية لا تنطبق عندما كان الجسم يتسارع. لم يتمكن من معرفة الباقي تماما حتى أحد الأيام الجميلة في عام 1907 كان يراقب العمال وهم يغسلون النوافذ من على السلم، وهنا فكر أينشتاين وفكر ماذا سيواجه العامل إذا حدث وأن سقط قدرا. تخيل أنه هناك، وأدرك أنه عند سقوطه على الأرض سيكون في حالة سقوط حر. لكن ماذا لو تخيل نفسه في غرفة بلا نوافذ على سطح الأرض؟ وماذا لو تخيل نفسه في مركبة فضاء؟ التحرك في اتجاه تصاعدي بنفس السرعة 9.8 متر كل ثانية تربيع، كما هو الحال هنا على الأرض. في تلك اللحظة إذا قمت بوزن نفسك فسوف يكون وزنك هو نفس وزنك على الأرض. أدرك أينشتاين أن الراصد لن يتمكن من معرفة ما إذا كان على متن سفينة فضائية أم على سطح الأرض، وذلك لأنه سيتحرك بنفس المعدل التسارع. لن تكون هناك طريقة لمعرفة الفرق، وتسمى هذه الظاهرة مبدأ التكافؤ. مبدأ التكافؤ والتي تنص هذه الظاهرة على أن الجسم الذي يتسارع متحررا من أي سحب جاذبية لا يختلف في الأساس عن نفس الجسم الثابت، ولكنه يتأثر بالجاذبية. بعبارة أخرى، فإن أي شيء يتحرك في الفضاء بدون جاذبية له نفس كتلة أي شيء على الأرض لا يتحرك. وفي نظرياته النسبية الخاصة لم يتمكن من التعامل إلا مع الأجسام غير المتسارعة وسرعة الضوء. دعونا نتوقف هنا ثانية واحدة. هذا يعني أنه في تلك المرحلة
عرف كيف يوحد نظريته النسبية الخاصة مع الجاذبية. ولحسن الحظ أنه لم يتوقف عند هذا الحد فقط، لقد قام بتجربة فكرية أخرى. هذه المرة تخيل ما الذي يحدث إذا وجه شعاع الليزر من أحد جوانب الغرفة إلى الجانب الآخر أو نحو الجانب الآخر. إذا كانت الغرفة في سفينة الفضاء التي تتحرك لأعلى بنفس معدل تسارع الأرض، فإن ارتفاع الشعاع سيكون أقل قليلا على الجانب الآخر من الغرفة، ومع تحرك الأرضية لأعلى أدى ذلك إلى انحناء الضوء وتسبب في انحنائه لأسفل. لكن هذا المبدأ لا ينطبق إلا في الفضاء. وعندما فكر في نفس التجربة على الأرض كان الضوء يبدو مستقيما، وبطبيعة الحال فإن هذين السيناريوهين يحدثان فقط في دماغه. دعونا نأخذ لحظة قصيرة لنقدر مدى تألقه في قدرته على إجراء تلك التجربة، كل ذلك في دماغه. لكن أينشتاين لم يكن مقتنعا، لأن هذا يخالف مبدأ التكافؤ. كان تسارع الغرفة على متن سفينة الفضاء هو نفسه تحت تأثير الجاذبية. يجب أن تكون الارتفاعات هي نفسها في كلتا الحالتين. لقد أدرك أن الاحتمال الوحيد هو أن شعاع الضوء يجب أن ينحني تحت تأثير الجاذبية. كما نرى أمامنا في هذا الشكل شعاع ضوء متواجد بفرض أن دي سفينة فضاء أو مركبة فضائية، فبتجد أن شعاع الضوء ده هو لابد له أن هو يحصل له عملية انحناء معين تحت تأثير طبعا الجاذبية. ولكن كيف يمكن أن يكون هذا؟ ماذا يعني هذا الانحناء للضوء؟ وبفضل خياله المذهل وتفكيره العميق توصل إلى إجابة أحدثت هذه الفكرة ثورة في مسار التفكير العلمي، حيث أن الفضاء ينحني بطريقة ما في وجود الجاذبية ويخلق الوهم بأن شعاع الضوء منحنى. وافترض أينشتاين أنه كلما كانت المادة أو الطاقة موجودة في الفضاء فإنها تحدث انحناء. كما نرى أمامنا هنا مثل الفضاء موجود كوكب موجود انحناء. وفي تجربة عملية متواجدة هنا منتشرة إن هنا قطعة من المعدن الثقيل هنا عملت انحناء، ولو في حجارة مثل المجموعة الشمسية هم فبتسبب في انحناء بيكون موجود بيحدث انحناء لأي جسم موجود في الفضاء. في هذا السيناريو يمكننا أن نرى أنه لا توجد قوة تؤثر على قطعة الرخام، ولكنها لا تزال تدور حول المعدن الثقيل. وذهب أينشتاين إلى أبعد من ذلك وقال إن الشيء نفسه يحدث عندما تدور الأرض حول الشمس. تعمل الشمس كقطعة من المعدن تصنع انحناء في الفضاء، ويمكن تطبيق الشيء نفسه على جميع الكائنات في الكون. جزء آخر رائع من نظريته هو أنها لا تشتمل الأبعاد الثلاثة للمكان فحسب، بل تشتمل الزمان أيضا، ولهذا تستخدم مصطلح الزمان والمكان. ولكن كيف يلعب الوقت؟ إنها تأتي من نظريته السابقة النظرية النسبية الخاصة. تخيل شعاع ضوء ينتقل من النقطة A إلى النقطة B. إذا وضعنا جسما ضخما مثل شمسنا بين هاتين النقطتين فسوف تنحني الشمس في المسار وتزداد المسافة من النقطة A إلى النقطة B. لذلك سيستغرق الضوء وقتا أطول للانتقال من النقطة A إلى B مقارنة بغياب الشمس. لكن هذا المفهوم ينتهك النظرية النسبية الخاصة، والذي ينص على أن سرعة الضوء لا تعتمد على الإطار المرجعي. هذا يعني أنه بغض النظر عما إذا كان شعاع الضوء يتحرك بحرية أو تحت مجال الجاذبية فإنه يجب أن يستغرق نفس الوقت حتى ينتقل من النقطة A إلى B. لذلك لكي تكون النسبية الخاصة صحيحة يجب أن يتباطأ الوقت. بمعنى آخر يتحرك الوقت ببطء عندما تكون بالقرب من جسم ضخم في الفضاء، ويتحرك بشكل أسرع عندما تكون بعيدا عنه. على سبيل المثال الوقت بالنسبة لنا على الأرض أبطأ من وقت رواد الفضاء على محطة الفضاء، وهو ما تم تأكيده بشكل مباشر.
من خلال العديد من التجارب. تسمى هذه الظاهرة بتمدد وقت الجاذبية. قبل قرن من الزمان لم يكن أحد يأخذ بأفكار أينشتاين على محمل الجد، ولكن بعد 4 سنوات فقط من نشر نظريته النسبية العامة، أجرى عالم الفلك السير آرثر أدينغتون تجربة لاختبارها. إذا كانت النسبة أو النسبية العامة صحيحة، فإن الشمس سوف تشوه الفضاء المحيط به، مما يؤدي إلى انحناء أشعة الضوء وتغيير مواقع النجوم خلف الشمس. ووجد أن أينشتاين على حق، كان هذا أول دليل على نظرية أينشتاين وأحدث ثورة في العالم. واليوم وجدنا الكثير من الأدلة التي تثبت صحة نظرية أينشتاين. سعدت بكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.